سلام. اليوم وصفة جديدة، طاجين الحوت على حقه وطريقه وعلى الطريقة المغربية الأصيلة. بطبيعة الحال المغربية تبارك الله عليهم حادكات وما كاينش اللي ما كتعرفش دير الطاجين، ولكن اليوم غادي نشاركو باللمسات ديالي الخاصة. enregistrer وصفة عندكم قبل ما تشوفوا la vidéo. في كاسرونه قطعت الجزر وبطاطا مرصويات، رويت بالماء اللي كنت طايب واحد جوج وريقات سيدنا موسى وخليته تسلق واحد نص سلقه. بالنسبة للشرموله عندي شوية القزبر ومعدنوس مقطعين رقاق، عندي شوية بودره الثوم، التحميره، القزبر يابس، الكمون، شوية ديال السكينجبير، عندي الابزار، ملحة، الخرقوم، شوية ديال الزعتر محكوك، الهريسه اللي ممكن تعوضوها بفلفل حار طبعا، وبشويه عصير الحامض، ورويت بشوية ديال الماء. la marinade ديالنا هي هذيك، كنخليها على جنب وكندوز نشرمل الحوتات ديالي. عندي هنايا السمك ال poisson الاحمر، كاين حتى الابيض، كنشرملو وكنخليه على جنب. كناخذ طاجين كنستف فيه بطاطا والجزر اللي سلقتهم غير نص سلقه، ما تفوتوش فيهم الطياب.